طبعا وعليكم السلام. تعال شلونك؟ من وين؟ بصرة. البصرة. وصلتوا اهل البصرة وبعد؟ لا. قالوا واصلين الديوانية. لا، طبوا. طبوا للنجف اليوم. ايه. صار لك كم يوم طالع؟ 13. من البصرة لو من البحر؟ من البصرة. ما طلعت من البصرة. وين بالبصرة ساكن؟ وين؟ دبي. يعني هسه اكو يعني ناس يقول لك انت اليوم عمرك صغير، خو ما كان ظليت بالبيت تلعب طوبة، ليش جيت؟ انا جيت الامام الحسين. يعني لك حب للامام الحسين. جيد. انت جاي زائر فقط لو عندكم موكب تخدم به؟ لا، جاي زائر واروح لهنا ان شاء الله. حتروح هسه مباشرة الى كربلاء ولا تبات اليوم هنا؟ لا، البات يم الولد. يم إيه، من الولد؟ النجف. يمكم. انت من وين؟ منطقتنا. هاي شو اسمها هذه المنطقة؟ عجل. اسمها؟ حماد. حماد. حماد؟ تشرف فيكم. عاشت ايديكم على الخدمة الكبيرة جدا. لو لابس مانشستر يونايتد. ربي يخليك.